بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. قاعدة حق القرآن مفصل کے 65 نمبر صفحہ روڑے تختی نمبر 10 الفاظ قرآن. کلسم نمبر سبق کی دو درسونه ویلی شوی دی. نن مدریم درس د طاغون ویلی کیږي. نن مدریم درس د طاغون ویلی کیږي. او زبر طا غين واو زبر غو طغوا أجي وقف بالسكون طغوا يا زبر طي رادوا زبرا طيرا أجي وقف بالإبدال طيرا عين ألف زبر عا دال دو زير دين عاد أجي وقف بالإسكان عاد عين زبر ع لام كلا زبر لا على عين يا زبر عي نون دو پیش نون عين فيا زير في هازر هي فيه أجي وقف بالإسكان فيه قاف ألف زبر قا لام زبر لا قال قاف واو زبر قو لام دو پیش لن قول أجي وقف بالإسكان قول كاف ألف زبر كا نون زبرنا كان كاف يا زبر كي دال دو زبر دن كيدا أجي وقف بالإبدال كيدا كاف يا زبر كي فا زبر فا كيف لام واو زبر لو حادو زرح
لوح أجي وقف بالإسكان لوح لام يا زبر لي سين زبر سا ليس ميم ألف زبر ما لام دو زبر لن مالا أجي وقف بالإبدال مالا خواو زبر خو فادو زرف خوف أجي وقف بالإسكان خوف ميم ألف مد زبر ما همزة دو زر إن ماء أجي وقف بالإسكان ماء واو يا زبر وي لام دو بيشلون ويل أجي وقف بالإسكان ويل يا واو زبر يو ميم دو زر من يوم أجي وقف بالإسكان يوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.